مم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبو الزهر إصلاح يتحدث معكم. طبعا بحب الإفراحة طبعا، والإفراحة برضو الفرح فرح طبعا. وأنا بحب الإفراحة وأحب أنزل إفراحة على القناة بتاعتي، وأي فرح بإذن الله في البلد وسواء في أي مكان. أنا برضو بحب أروح الفرح. اللهم لك الحمد. ومش معاشر بأي حاجة، أي حاجة تغضب ربنا. أنا بحب أفرح بحب فرح، أي فرح مع الناس أفرح معه. آه. ونقوله طبعا الكاظمين الغيظ والعافين عن الناس، وجنة الخلد هيدخلوها الكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. واخدين بالكم؟ ياما ناس تلقاها ايه معاش غير الكلام، وتزود في الكلام وتقبص على ده وتفتن على دي، وقلنا وقال، وعشان مصلحة يطيعك على النعمة، عشان خاطر كيلو سكر لا يطيعك. ناس تعبانة والله. أنا أوقف حالي ولصالح الحد وأعيش مرتاح لصالح باللي قال واللي عاد. أعيش لعبادة الله وارضى باللي كاتبه ربنا. زمن عجيب وناس عجيبة. اللي اشتغل يقولوا ده شغال، واللي قاعد ما هو الشغل يقول ده فاشل، واللي مطيع مع الله ومع ربه وشغال وعبادة الله يقولوا ده عامل نفسه شيخ. واللي راح الفراحة هنا يقول لك ده فاشل. خليه يقولوا العيد عيد. فأحلى حاجة إيمانك بالله وعقيدتك بالله ومؤمن بالله ورسوله، ملك صالح باللي يقول واللي يعيد. تعبنا من اللي يقولوا قوايل. أبو الزهر إصلاح يتحدث. بلد عجيبة والله، ناس عجيبة، في ناس في عجيبة. مش هي البلد أحلى بلد، وبحب مصر وتحيا مصر وأم الدنيا مصر. في ناس غريبة، ناس تلقاها قلوبها غير وقلوبها مريضة، ما يحبش غير يجيب سيرة الناس ودود 24 ساعة ودود. فلان راح فلان جه، فلان راحت فلان جات. أعوذ بالله من العالم دي. يلا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبو الزهر يتحدث.